بسم الله الرحمن الرحيم. دونك نتلاقاو في فيديو جديد وديما في جيستيون برودكسيون اي دابروفيزيونمون. في هذا الفيديو غادي نبداو لا بارتي ديال لوردونونسمون. دونك شنو هو لوردونونسمون؟ نحاولوا نعرفوا شنو هو لوردونونسمون، شنو هما لي زيتاب ديالو وعلاش كنديروا لوردونونسمون، ومن بعد غادي نشوفوا كيلكو زوتي بور فير لوردونونسمون. دونك اول حاجه لا ديفينيسيون. دونك لا ديفينيسيون، دونك la gestion de production met en œuvre 5 fonctions reliées les uns aux autres. Donc l'ordonnancement, le réapprovisionnement, le lancement, la gestion d'atelier et la gestion des ressources. Donc l'ordonnancement opère à moyen terme. Son rôle consiste à transformer le plan des besoins commerciaux, le PSC, plan industriel et commercial, en un plan directeur de production, les rois PDP ou les chefs. Celui-ci est alors traduit en programme d'approvisionnement et de fabrication. من بعد ها PDP هذا كنحولوه un programme d'approvisionnement باش نشريو la matière première ou les composants ou là de fabrication ديال les produits finis ou les produits semi-finis. Donc elle analyse la faisabilité à moyen terme de ces programmes. Enfin, elle prévoit à temps les mesures nécessaires pour lever les contraintes qui empêchent la réalisation de ces programmes. Donc, l'ordonnancement permet de planifier les différentes opérations à réaliser. C'est planifier les opérations d'exécuter dans l'ordre les tâches prédéfinies. وهذوك les tâches خصنا نexécutéهم dans l'ordre. شنو هي la tâche الأولى، شنو هي la tâche الثانية، شنو هي la tâche الثالثة, etc. De contrôler les écarts entre les prévisions et la réalité. ومن بعد كنكونتروليو وكنشوفوا شنو هما les écarts اللي عندنا ما بين les prévisions اللي درنا وما بين la réalité داكشي اللي تصايب sur terrain. Donc les étapes consistent à définir le projet ou le produit, على حساب واش planification du projet ou la planification de production, désigner un responsable, déterminer les groupes d'opérations, leur enchaînement et les durées. شنو هما les opérations اللي غنديرو، شنو هو l'enchaînement, l'ordre ديالهم، وشنو هما les durées ديال كل وحده. من بعد évaluer les coûts, l'objectif c'est de les minimiser. ومن بعد effectuer des contrôles périodiques باش نشوفوا بان داكشي راه حنا مريسبكتيين هذاك البلانينغ اللي درنا. Donc la gestion du projet tiendra à minimiser les stocks, minimiser les stocks, réduire les coûts, diminuer les délais de fabrication, améliorer la qualité et atteindre le plein emploi des ressources. Donc, les objectifs. Minimiser les stocks, parce que minimiser les charges, réduire les coûts, diminuer les délais de fabrication pour satisfaire le besoin des clients le plus tôt possible, améliorer la qualité et atteindre le plein emploi des ressources. Les ressources ديالنا كلهم يخدموا حتى شي واحد ما يبقى ما خدامش. Donc l'ordonnancement de fabrication consiste à programmer la fabrication de manière très détaillée, en arrangeant séquentiellement les différentes tâches des opérations de transformation nécessaires pour fabriquer un ou plusieurs produits dans le temps imparti. Donc l'objectif de l'ordonnancement, coordonner les opérations de fabrication et d'approvisionnement. On doit les coordonner et les planifier et les mettre dans l'ordre, etc. Satisfaire la demande ferme des clients tout en s'adaptant aux aléas. L'ordonnancement donc, détermine les dates de début et de fin de chaque opération pour respecter la date de livraison. Donc, la date de début ou la date de fin de toute opération, donc les opérations de fabrication du produit. Fixer les priorités des opérations sur les postes. شنو هما les priorités في البوست هذيك la machine باش غتبدا البرودوي الكومبوزون اللي غتبدا به الثاني الثالث etc. permet d'optimiser la répartition des opérations à réaliser dans le temps. Donc, l'ordonnanceur, la personne ou là, le responsable d'ordonnancement, rôle et responsabilité. Donc, la planification et la gestion des flux d'approvisionnement et des délais de fabrication, la matière première, les produits, les informations, en amont et en aval à la production, en fonction des commandes et des impératifs de l'entreprise. Donc, le rôle de l'ordonnanceur, c'est la coordination d'une équipe, l'approvisionnement, stock, manutention, la coordination des flux d'informations internes et externes, flux administratifs, et enfin, et par la transversabilité de son métier, l'ordonnanceur est en relation avec les différents services et intervenants, qui est le pivot, qu'est-ce qu'on a de la relation avec les services, les intervenants dans la production. Donc la production, l'achat, la qualité, fournisseurs, sociétés de transport, les prestataires logistiques, etc. Donc c'est un pivot qui lie les différents intervenants.
Donc, les méthodes d'ordonnancement. Donc, elles peuvent les méthodes d'ordonnancement, elles peuvent se regrouper en deux grandes familles selon le principe de base qu'elles utilisent. Donc, il y a les méthodes de type diagramme ou les méthodes à chemin critique. Donc, la plus célèbre, c'est la méthode Gantt. Donc, Gantt, il contient des informations de base sur les tâches présentées sous forme de colonnes et d'un graphe à barres. C'est un histogramme, graphe à barres. Elle permet aussi de visualiser facilement les prévisions pour une tâche. Donc, la plupart des personnes utilisent pour construire, consulter les prévisions et ajuster la planification du projet. Donc, le diagramme Gantt se compose d'un tableau sur gauche et d'un graphe à barres sur la droite. Donc, chaque ligne du tableau affiche le nom et la durée d'une tâche du projet. En haut du diagramme se trouve une chronologie. Au-dessous de cet axe, des barres représentent le déroulement des différentes tâches répertoriées dans le tableau. Donc, on va voir un exemple du diagramme de Gantt. Donc, le fort qui connaît les durées, à droite qui connaît les tâches, en bas qui connaît la représentation de les tâches dans le temps, بحال des barres ou quand je vois la succession ديالهم dès le départ du projet jusqu'à la fin dialogue. Critères de représentation. Donc, priorité à la fabrication du produit ayant la date de livraison le plus approchée. Première commande confirmée, première commande exécutée, priorité à la tâche dont la durée est plus courte, la tâche les durées ديالهم صغار. Priorité à la tâche ayant la plus petite marge, donc les marges dans le temps. Donc, la marge صغيرة هما اللي كنسبقوا منهم. La marge, c'est le temps restant à courir jusqu'à la livraison, moins le temps total d'achèvement. Priorité à la tâche ayant le ratio critique le plus faible. Le ratio critique ou le temps restant à courir jusqu'à la livraison, mais la somme des temps des opérations restant à effectuer. Donc, قبل ما ندوزو الدياغرام 4 غادي نبداو ce qu'on appelle la matrice des antécédents. Donc, la matrice des antécédents. Par exemple, on a un projet ou un produit اللي كيدوز من هاد les tâches هادو. Donc, شنو هما هاد les tâches؟ عندي la tâche A, la tâche B, la tâche C, la tâche D, E, F, G, H et J. وعندي la chronologie ديالهم هي pour faire la tâche A شنو خصني نكون صايبت قبل. دونك هنا pour faire la tâche A ما عندي حتى شي حاجه. دونك la tâche A غتكون هي الاولى. ولكن pour faire la tâche B il faut faire avant la tâche E خصني نكون ساليتها. pour faire C خصني نكون ساليت E. pour faire D خصني نكون ساليت A. pour faire E خصني نكون ساليت A. pour faire F خصني نكون ساليت D et E. pour faire G خصني نكون ساليت B. pour faire H خصني نكون ساليت G. pour faire I خصني نكون ساليت G, C, H et F. et pour faire J خصني نكون ساليت A. دونك هنايا باش نعرفوا لا كرونولوجي ديال هاد لي طاش شكون هي الاولى شكون الثانيه شكون الثالثه اكسيتيرا كنحاولوا نريبريزونطوهم في هاد لا ماتريس هادي. هاد لا ماتريس فيها هنايا لي طاش كلهم وهنايا الفو تيرميني وهنايا عاوتاني لي طاش و بور فير. دونك كنحاولوا نريبريزونطيو هادي سو فورم ديال هاد. دونك هنايا بور فير هاد لا طاش A شنو خصنا نساليو. بور فير لا طاش B شنو خصنا نكونوا سالينا. Donc, il y a l'explication à l'aide de la liste des tâches et de leur antériorité. Compléter la ligne par ligne en plaçant un dans les colonnes où les tâches sont antérieures. Par exemple, supposons que la tâche E soit antérieure à la tâche B. Donc, nous allons placer 1 à l'intersection de la ligne B et la colonne E. Voilà, la même chose pour F. Qui fait? Donc, il y a pour faire la tâche A. pour faire شنو خصني نكون ساليت حتى حاجه دونك ما غندير والو. ولكن هنا pour faire la tâche B على حساب هنايا خصني نكون ساليت E. دونك pour faire la tâche B خصني نمشي ل E وندير هنايا واحد. غنكتب واحد. pour faire la tâche C خصني نكون ساليت la même chose E. دونك C غادي نمشي من تحت E وندير واحد. pour faire la tâche D دونك خصني نكون ساليت A غنجي لهنايا من تحت A وندير واحد. pour faire la tâche E, la même chose, خصني نكون ساليت A. Donc, ندير واحد. pour faire la tâche F, خصني نكون ساليت D ou E. Donc, la tâche F, خصني نمشي من تحت D ندير واحد ومن تحت E ندير واحد. pour faire la tâche G,
دونك خصني من تحت بي وندير واحد. لاطاش اش نمشي من تحت جي وندير واحد. لاطاش اي نمشي من تحت جي و سي و اش و اف. دونك هادوما كلهم غندير من تحت منهم واحد واحد، و لاطاش جي غندير واحد من تحت ا. دونك من بعد فاش غنعمر هاد الطابلو غيجيني بهاد لا فورم هادي. دونك بوغ فيغ بي خصني نكون ساليت او، سي نكون ساليت او، دي نكون ساليت ا، او نكون ساليت ا، اف نكون ساليت دي اي او، جي نكون ساليت بي ها هي، اش نكون ساليت جي، اي نكون ساليت سي، و اف و اش و جي، ومن بعد جي نكون ساليت او. دونك غيجيني طابلو هكذا. دونك من بعد فاش كنسالي هاد الطابلو خصني نشوف شنو هما لي نيفو ديال لي طاش. شكون هما لي طاش ديال النيفو واحد نبدا بهم، لاطاش ديال النيفو جوج هما اللي غيجيو وراهم، ديال النيفو ثلاثة، ديال النيفو ربعة اكسيتيرا حتى نسالي. دونك باش كنحسبوا النيفو كنجيو كنديروا لا سوم ديال هادوك لي ان اللي كاينين قدام هاد لاطاش. دونك هنا باغ اكزومبل في ا لا سوم ديالها قدامها غيكون هنا زيرو، بي غيكون واحد، سي واحد، دي واحد، او واحد، اف كاين واحد واحد غيكون جوج، جي واحد، اش غيكون واحد، اي غيكون ربعة، و جي غيكون واحد. دونك من بعد غيجيني الطابلو بحال هكذا. دونك زيرو واحد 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 جوج واحد واحد ربعة واحد. من بعد هذه هي اللي فيها زيرو كنضرب عليها، انا كوليريتها هنا بالصفر. شنو هي؟ هي لاطاش ا، وكنجي هنا في لاكولون وغادي نضرب عليها حتى هي. دونك جو كونسيدير بانني صافي درتها. دونك درتها، دونك كنعاود عاوتاني ندير لا سوم بلا ما نحسب هادوما ديال ا. دونك كنجي غنبدا نحسب غير اللي ما فيهمش هاد ا اللي حيدت لاطاش اللي صايبت. دونك غنعاود نحسب غتجيني واحد واحد. هنايا هادوما ديجا درتهم، دونك غتبقى لي هنا زيرو زيرو جوج واحد واحد ربعة، ومن بعد هنايا زيرو. دونك كنقول هنا بأن لاطاش أ سي لاطاش ديال النيفو واحد. من بعد شكون اللي غيجيو؟ لاطاش ديال النيفو دو عاوتاني لي طاش اللي فيهم زيرو. دونك هما لاطاش دي و او و جي. دونك غتجيني بهاد لا فورم. دونك لاطاش دي و او و جي. دونك كنضرب عليهم وكنجي لهنا عاوتاني وكنضرب عليهم، هما هادوما اللي بالزرق. دونك كنعاود نحسب عاوتاني، ما كنحسبش هادوما اللي ضربت عليهم، لاطاش ا لاطاش دي لاطاش او ولاطاش جي. دونك هنا شنو كيبقى ليا اللي ما مضروبش عليه؟ هو زيرو في بي، زيرو في سي، زيرو في اف، هنايا كيبقى ليا واحد، هنا كيبقى ليا واحد، وهنا كيبقاو ليا ثلاثة، واحد جوج ثلاثة ثلاثة. دونك لي طاش ديال النيفو 3 شكون اللي غيكونوا؟ هما اللي فيهم زيرو، هما غتكون بي و سي و اف. دونك فوالا. دونك غادي نضرب عليهم وغنجي لهنا غنضرب عليهم بي و سي و اف. دونك عاوتاني غنعاود نحسب. دونك شنو بقى ليا؟ بقات ليا لاطاش جي هنايا ما فيهاش، دونك زيرو. لاطاش اش فيها واحد، و لاطاش اي فيها واحد حتى هي. دونك شكون لاطاش ديال النيفو 4؟ غتكون هي اللي فيها زيرو اللي هي جي. دونك عاوتاني غنضرب عليها. فاش غنضرب عليها غنحسب تبقى ليا لاطاش اش زيرو، و لاطاش اي فيها واحد. عاوتاني غنضرب على لاطاش اش ونضرب عليها هنا، دونك في الاخر غتبقى لي لاطاش اي اللي هي اخر طاش غندير فيها زيرو هنايا، وغتكون هي لاطاش الاخرى. دونك هنا ابارتير من هاد الاناليز شنو كيبان ليا؟ لي طاش ديال النيفو واحد اللي كنبداو منهم الاولين هما اللي فيهم زيرو في هاد النيفو واحد، هما لاطاش ا. من بعد ديال النيفو دو هما لاطاش دي و او و جي. دونك غنسبق بلاطاش ا هي اللي غنديرها الاولى، ومن بعد غنتبعها هاد لي طاش هادو دي و او و جي. من بعد ديال النيفو 3 فاش غنسالي هاد لي طاش غندوز لهاد لي طاش بي و سي و اف. من بعد فاش غنسالي هاد لي طاش غندوز لهاد لاطاش النيفو 4 اللي هو جي. من بعد فاش غنسالي غندوز لاطاش نيفو 5 اللي هي اش، واخر طاش غادي نغياليزيه هي لاطاش اي.
Donc, voilà l'analyse. Donc, cet exercice montre que le projet C-Contre est de 6 niveaux. يقدر يكون عندنا 7 لي نيفو 8 لي نيفو 10 لي نيفو 3 لي نيفو. هاد لو نومبر دو نيفو ماشي فيكس على حسب البوزوان، حتى كلهم كيولي فيهم الزيرويات. Donc voilà, niveau 1 la tâche A, niveau 2 DGE, niveau 3 BCF, niveau 4 G, 5 H ou 6 I. Voilà. Donc هذا هو l'exercice ديال la matrice des antécédents. Donc نحاولوا تخرجوا هذا التمرين. دونك هذا التمرين ها هما لي طاش، ها لي زونتيسيدون ديالهم، وهنا عطاونا حتى لي دوغي ديالهم باش من بعد غادي نشوفوا غادي نديروا لهم diagramme de Gantt. Donc la réalisation d'un projet passe par les étapes suivantes. Tâche ci-dessous. Tracer la matrice des antécédents. ومن بعد classer les tâches selon les niveaux de réalisation. Donc حاولوا ديروا pause، تخرجوا التمرين ديروا ليه la matrice des antécédents ديالو مع les niveaux ديالو، ومن بعد ندوزوا la correction. Donc, voilà la correction. Donc, on procède de la même façon que l'exemple précédent. On trouve les résultats suivants. Donc, شنو هو؟ عندي في الأول la tâche A. ما عندهاش les antécédents. Donc, voilà ما غندير والو. La tâche B. Donc, pour réaliser B خصني يكون ساليت A. Donc, غنجي من تحت A وغندير واحد. Pour réaliser C خصني يكون ساليت A. Donc, غندير واحد. D. Donc, خصني يكون ساليت B. Donc, غنجي من تحت B وندير واحد. E خصني نساليت C غندير واحد. F خصني نكون ساليت سي غنمشي من تحت سي وندير واحد. جي خصني نكون ساليت دي اي او دونك غنمشي من تحت دي ندير واحد ومن تحت او ندير واحد. اش لا ميم شوز خصني نكون ساليت اف ها هو. اي خصني نكون ساليت اف وجي خصني نكون ساليت جي و اش دونك غندير واحد من تحت جي وواحد من تحت اش. كا خصني نكون ساليت اي وجي دونك غنمشي من تحت اي ندير واحد ومن تحت جي ندير واحد. من بعد غادي نحسب لي نيفو. دونك فوالا دونك من بعد كنبقى نحسب. دونك عندي هنايا التوتال ديال ا دونك زيرو، من بعد بي واحد، سي واحد، دي واحد، او واحد، اف واحد، جي جوج، اش واحد، اي واحد، جي جوج وكا جوج. دونك من بعد هذه اللي فيها زيرو هي ا، دونك هي اللي بالصفر هنا ضربت عليه بالصفر، دونك غنجيب الصفر وغنضرب على هذه. دونك من بعد غنعاود نحسب. دونك غتبقى لي ا دازت، غتبقى لي بي زيرو، سي زيرو، دي غتبقى ليا واحد، او واحد، اف واحد، جي جوج، اش واحد، اي واحد، وجي جوج وكا جوج. دونك من بعد شكون اللي عندهم زيرو في النيفو دو؟ دونك في النيفو دو غتكون عندي هنا هي بي و سي. دونك هنا كنقول بان ا هو النيفو 1 ومن بعد بي و سي هما دي طاش ديال النيفو 2. فاش نسالي ا خصني ندوز نخدم لي طاش بي و سي. دونك هادوما فيهم زيرو غنضرب عليهم، عاوتاني غنجي لهنا وغنضرب عليهم بي و سي. غنعاود نحسب. دونك كيبقى لي دي زيرو، او زيرو، اف زيرو، جي غتبقى فيها جوج، اش واحد، اي واحد، جي جوج وكا جوج. دونك هنايا في النيفو 3 اللي حسبت. دونك في النيفو 3 شكون اللي فيهم الزيرويات؟ هاد الثلاثه هادو هما دي و او و اف. دونك كنقول بان لي طاش دي او اف هما لي طاش ديال النيفو 3. دونك غادي نضرب عليهم، هو هاد الخضر هذا غنجي لهنا غنضرب عليهم ومن بعد غادي نحسب لو غيست. فاش غنحسب شنو غيبقى ليا؟ غتبقى لي في النيفو 4 دابا جي زيرو، اش زيرو، اي زيرو، جي جوج وكا جوج. دونك عاوتاني هادوما اللي فيهم زيرو في النيفو 4 هاد ثلاثة جي اش اي. دونك غادي نضرب عليهم وغنجي لهنا وغادي نضرب عليهم. دونك شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا جي فيها زيرو وكا فيها واحد في النيفو 5. دونك من بعد غنضرب على جي باسكو فيها زيرو غنقول هي لاطاش ديال النيفو 5. غنجي لهنا غنضرب عليها من بعد غنحسب كا غتعطيني زيرو النيفو 6. دونك غتبقى ليا لاطاش الاخرى هي لاطاش كا. دونك هنا شنو كنقول بان الا بغيت نصايب هاد البرودوي ديالي دونك خصني لاطاش الاولى اللي نبدا بها هي ا، من بعد كندير لي طاش بي و سي في النيفو 2، من بعد دي و او اف في النيفو 3، من بعد جي اش اي في النيفو 4، النيفو 5 لاطاش جي والنيفو 6 لاطاش كا. دونك هذا هو الريكاب ديال لي طاش والكلاسمون ديال لي طاش. دونك نتمنى ان هاد لي ماتريس لا ماتريس دي زونتيسيدون تكون مفهومه، وإلا كان شي تساؤل مرحبا. دونك دابا غندوزو للدياغرام كانت.
Donc, le diagramme Gantt est une technique et représentation graphique permettant de renseigner et situer dans le temps les phases, l'activité, les tâches, les ressources du projet. En ligne, on liste les tâches et en colonne les jours. Donc, on a les tâches, on a les jours. Les jours, ou les semaines, ou les mois. Donc, les tâches sont représentées par des barres dont la longueur est proportionnée à la durée. Les tâches كنمثلوهم les barres en fonction du temps ديالهم فوقاش غيبداو فوقاش غيساليو. هذا c'est le temps de réalisation ديال هاد les tâches. دونك باش نفهموا مزيان غنحاولوا نخرجوا هاد التمرين هذا اللي خدمنا دابا اللي درنا ليه لا ماتريس دي زونتيسيدون غنحاولوا نديروا ليه الدياغرام دو غانت. دونك هنايا اول طاش قلنا غنبداو بها هي ا. دونك فوالا ا. دونك لا دوري ديالها هي واحد. دونك كنجي لهنا وغادي نرسم ا لا دوري ديالها هي واحد. فوالا. من بعد فاش نسالي ا خصني ندير لا طاش بي و سي. وهاد لا طاش بي و سي دونك لونتيسيدون ديالهم هو ا. دونك خصني بي لا دوري ديالها 2 و سي لا دوري ديالها 3. دونك غادي نبداهم من بعد ا وهذه غندير فيها جوج بي و سي غندير فيها 3. يعني غتبدا من الدوزيام جور حتى الكاتريام جور و انسي دو سويت. وغنبقى نبريزونتي. فاش غنبريزونتي غنحصل على هاد الدياغرام بهاد لا فاصون هذا. هاد لا فاصون شنو كيقول لي؟ دونك ا هي لا طاش الاولى لا دوري ديالها واحد. من بعد غتجي بي. بي دونك بي لا دوري ديالها جوج وغتبدا حتى تسالي ا. دونك هاد لا ليزون هادي كتقول لي بان ا سي ان نونتيسيدون ديال بي. يعني ما نقدر نبدا بي حتى نسالي ا. هاد لا ليزون هادي. سي لا ميم شوز كتجي في النيفو 2 حتى هي من بعد ا وما نقدر نبدا سي حتى نسالي ا. ولكن سي لا دوري ديالها سي 3. دونك غندير 3. فوالا 3 جور. دونك هنا 2 وهنا 3. من بعد غندوز لاطاش ديال نيفو 3 شكونهم هما دي و او و اف. ولكن دي على حساب لا ماتريس ديال لي زونتيسيدون دونك ما نقدر نبدا دي حتى نسالي بي باسكو دي كتجي قبل منها بي. دونك لا ليزون هنا ساليت بي دونك غندوز للدي نقدر نبداها في لا سيمين 3 ولا دوري ديالها هي اون جورني. فوالا. من بعد او او ما نقدر نبداها حتى نكون ساليت سي. فوالا ها او حتى هي اون جورني. فاش كنسالي سي كنجي ندير او وندير لا ليزون بيناتها باسكو ما يمكن لي نبدا او حتى نكون ساليت سي. و دي و او و اف. دونك اف ما يمكن لي نبداها حتى هي حتى نكون ساليت سي ولا دوري ديالها 3 جور. دونك فوالا لا ليزون سي اف عاوتاني 3 جور. يعني تنسالي سي غنساليها في الكاتريام جور غنبدا في السانكيام جور نبدا اف. وشحال لا دوري سي 3 جور. من بعد كتجيني لاطاش جي باردون جي اللي هما كيجيو في النيفو 4 جي و اش و اي. ولكن جي فيها لا دوري 2 جور وما يمكن لي نبداها حتى نكون ساليت دي و او على حساب لا ماتريس دي زونتيسيدون اللي شفنا. دونك ما يمكن لي نبداها حتى نكون ساليت دي و او. دونك كندير بيناتهم لا ليزون تنساليهم بجوج. يعني اخر وحده غنسالي هي في لو سانكيام جور. دونك حتى لو سيزيام جور عاد نبدا جي فيها 2 جور. ما يمكنش نبداها قبل باسكو نبداها قبل كنكون ساليت دي ولكن او مازال ما درتهاش. دونك خصني حتى نكون ساليتهم بجوج. دونك جي غنبداها هنايا السيزيام جور ولا دوري ديالها 2. من بعد اش لا دوري ديالها هي وحده ولكن ما نقدر نديرها حتى نكون ساليت اف. دونك باسكو كتجي من بعد اف. دونك ساليت اف في الساتيام جور دونك اش غتجي وراها اون جورني. من بعد عندي اي لا دوري ديالها 2 جور وما نبدا اي حتى نكون ساليت اف باسكو اي كتجي من بعد اف. وشحال لا دوري ديالها 2 جور. دونك اف غنساليها في الساتيام جور. دونك الويتيام جور غنبدا اف اي غنبداها الويتيام و النافيام. دونك 2 جور. من بعد عندي جي في النيفو 5 فيها 2 جور. دونك جي في النيفو 5 فيها 2 جور ولكن ما نبداها حتى نكون ساليت جي و اش.
دونك حتى كنسالي جي و اش. دونك اخر وحده ساليت هي اش في الويتيام جور. دونك حتى النوفيام جور عاد كنسالي كنبدا اي وفيها لا دوري دو جور. دونك غندوز فيها 9 اي 10. ومن بعد عندي اخر وحده هي كا فيها دو جور، ولكن ما نقدر نبداها حتى نكون ساليت جي باردون حتى نكون ساليت جي و اي. دونك فوالا لا ليزون ما بين جي و اي. اخر وحده هي جي كنساليها ديزيام جور. دونك وهذه فيها دو جور كا. دونك غندير الأونزيام و الدوزيام جور. فوالا دونك 12. دونك هنايا كتبان ليا بأن لا دوغي ديال البروجي اللي خصني هي 12 يوم، هي 12 جور. وعندي إلا شفنا هادو من الخضر شنو هما؟ هادو من الخضر كيبان ليا هنا من لهنا لهنا هاد لاطاش دي. لاطاش اللي وراها فوقاش كتبدا حتى لو سيزيام جور. دونك هاد لاطاش دي سواء درتها في لو كاتريام جور ولا في لو سانكيام جور ما كتفرقش. نقدر هادي كتسمى عندي اون مارج، فهمتي؟ اون مارج. عندي هنا اون مارج نقدر نديرها في لو كاتريام جور ونقدر نديرها في لو سانكيام جور. لاطاش اللي وراها ما غاديش تعطل باسكو لاطاش اللي وراها كتبدا حتى في لو سيزيام جور. لا ميم شوز هنايا في لاطاش جي. دونك لاطاش جي لاطاش اللي كتجي وراها كتبدا حتى لو نوفيام جور. انا هاد لاطاش كنساليها في لو ساتيام، سواء ساليتها في لو ساتيام ولا في لو ويتيام جور ماشي مشكل، نقدر نديبلاسيها لهنايا ماشي مشكل باسكو ما غاديش تامباكتي ليا على لو ديلي ديال البروجي. لا ميم شوز بالنسبه لاي. دونك اي سواء ساليتها في النوفيام جور ولا في الديزيام جور ماشي مشكل باسكو لاطاش اللي كتجي وراها كتبدا حتى الأونزيام جور. دونك هادوما كنسميوهم دي مارج. هادوم اللي فيهم لي مارج ديفيرونت زيرو كيكونش لامباكت ديالهم على البروجي. ولكن هادوما اللي بالاحمر الا شفتوهم، شوف هنا كنسالي لاطاش في لو بروميير جور. دوزيام جور كنبدا لاطاش اللي وراها سي. سي كنساليها في كاتريام جور. في السانكيام جور كنبدا لاطاش اللي وراها اف. اف كنساليها في الساتيام جور. في الويتيام جور كنبدا لاطاش اش اللي وراها اش. كنساليها في الويتيام جور كنديرها في النافيام جور كنبدا جي. جي كنساليها في الديزيام جور. الأونزيام جور كنبدا لاطاش كا. الا شفتو هنايا ما عندناش لي مارج، غير كنسالي لاطاش كنبدا لاطاش اللي وراها. هذا كيتسمى لو شومان كريتيك اللي بالاحمر باسكو ما عنديش لو دغوا انني ندير ان روطار. الا درت شي روطار راه الروطار غادي يتحسب ليا على البروجي والبروجي ما غيساليش في 12 يوم، غيسالي في اكثر. شحال ما درت ديال الروطار غنزيدو هنا في لا دوغي دو بروجي ولا لا دوغي ديال فابريكاسيون دو برودوي. الا درت نهار غيتزاد ليا نهار غنسالي حتى 13، درت يومين غنسالي حتى 14 اكسيتيرا. دونك هذا كيتسمى لو شومان كريتيك. ولو شومان كريتيك هو ان تو روطار فيه كي اونجوندري لو روطار في لا دوغي دو بروجي. Donc voilà, le chemin critique est constitué des tâches dont les marges est nulle. La marge في هادوما الحمرين راها est égale à 0 ما كايناش. Donc dans cet exemple sont les tâches A من بعد C F H J et K. هادو هما les tâches ديال chemin critique. Donc la durée du projet est égale à la somme des durées des tâches du chemin critique. Donc la durée du projet est égale à la somme ديال هاد les durées ديال هاد les tâches. هي 1 زائد 3 هي 4 زائد 3 هي 7 زائد 1 هي 8 زائد 2 هي 10 زائد 2 هي 12. Donc la durée du projet هي 12 و la somme des durées ديال les tâches du chemin critique est égale 12. هنايا tout retard sur une tâche du chemin critique implique un retard du projet. أي retard درتو في شي tâche من chemin critique automatiquement كتengendrer ليا un retard au niveau ديال réalisation ديال بروجي. دونك هنايا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا كيفاش نصايبوا ان دياغرام غانت. ومن بعد ان شاء الله راه غنحاول نبريباري دي زيكزيرسيس سبيسيالمون دو كونستركسيون ديال دياغرام غانت ونشرحوه اون بليس اون ديتاي. دونك دابا نتمنى انكم تكون هذا الفيديو مفهوم لا ماتريس دي زونتيسيدون دياغرام غانت. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. الى اللقاء.